السلام عليكم ورحمة الله الإخوان والأخوات. اليوم واحد الحالة إنسانية جد مؤثرة اللي غادي تشوفوها. هذه مي رابحة، هي غادي تقول لكم شنو عندها. عندها واحد البنية اللي مرفوع عليها القلم، لا إله إلا الله محمد رسول الله. هاد السيدة هذه راه في خطر دائم وراه ما لقات ما تاكل. ها هي تقول لكم كلشي. ما صت ما ناكل اودي. السلام عليكم. ما صت ما ناكل، ما صت ما نشرب. الله اللي عالم بيا. وبنتي مريضه تتغوت بالليل والنهار، ما تتسكت، وما تتخليني نخرج، ما تتخليني نمشي نسقي حتى الماء من السقاية، ما تتخليني نخرج اودي، ما خلاتني. ما عندني ما ناكل، ما عندي ما نشرب. لا اله الا الله محمد رسول الله. السيدة كانت كتصرف على الاخت ديالها، كانت تصرف عليا اختي اللي ماتت، كانت غير كتطلب مسكينه وكانت كتصرف عليهم. صافي ما اللي صرف عليا، ما صت اللي يجيب ليا حتى شي حاجة. الله اللي عالم بيا يا اختي. الحمد لله. اش درتي معاهم؟ ايوا حنا نهضروا، حنا راه ربي كاين. ها؟ حنا راه ربي كاين. ها انت غير شوفي عاوتاني البلاطو راه هو غادي يخرج عاوتاني ديال سميتو الغدا ديال الناس، واش غادي يتغداو ولا ما يتغداو ولا لا. راه المرضى هذا راه هو. شوف فين هو؟ ها شوف كي كيشوف، غير تيشوف غير بحال هكاك. الا ما هكاك تنوريه لك انا. شتي شوف البلاطو اللي تعرض له. شتو. ها انت شوف شكون اللي تعرض ليه، ياك هذوك الصبعان وهذوك اليدين، وشوف هذاك وهذاك وهذاك. هذاك البلاطو ديال من؟ ايوا ديال الغدا الناس اللي قلت لك انايا ديال هذا. اجي تشوفيهم. اجي ديال الملك، اجي تشوفيهم. رجال ديال الملك. ها هما راه هو واحد، راه جوج، راه اربعة، كيكونوا حتى 16. علاش تخلي لي بنت الناس الا كيديو لهم البلاطو؟ ها انت شتي، شوف شكون اللي داه. ها انت شوف شكون اللي داه دروك، شوف منين داز. ها انت ها هو غادي يدوز من هنا، وإلا داه هو نتاع ما في العين، الا غادي يوصل دروك ويوصل دروك. هكاك اللي كيدير. ما تيردش البلاطو. الا ردوا يا لاله انت عماو في العين. الا شحال من ماكينة الا كتمشي في دين هذاك ابراهيم وفي دين هذا. شكون اللي سد لك يديك؟ ها الشيف ديالهم هو كيدير كالكلب. ما تيتحلوش. لا ما تيتحلوش. لا ماشي ما كنحلهمش. لا نحلهم، انا كنبغي نحل غير باش ناكل. ما لقيت كيفاش كيبقاش داير. ها هو سبعانو ما بغاوش يتحلوا عليا. دابا شكون اللي شادو عليك؟ هو اللي شادو داير. ها قال لي باش ما تزوجش وما تحنيش. ها داكشي اللي قال باش ما تحنيش انت. واه باش ما نحنيش انا يا لاله. هو راه تا قالها ليا، هو قال لك هي. ها انت سمعتي وشكون اللي قالها لي؟ قال لك انا قالها لي ولدي طوموله. قلت ليه الا قالها لك ولدي طوموله هو غادي يموت. هو فاش غادي يموت؟ دابا حنان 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 هو راه هذاك اللي سمعيني اسمع المراة. دابا الا جبنا شي واحد باش يجري عليه، تبغينا نجريو عليه؟ لا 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 سمحي لي انا راه عرفت، ولكن خاصهم هما يموتوا. اي نجيبو شي واحد يقتلهم يحرقهم. راه ما كاينش اللي يدافع. اسكت، ما كاينش اللي يدافع. راه بغيت انا غير نحك راسي، تنبغي غير نحك راسي وتنبغي غير نمشط شعري. ما كاينش كيندير. انت شحال هذا ما مشطتيش شعرك؟ البلاطو شوفي الا كتغداو الناس راه تعماو غير سمعي. شحال هذا ما غسلاتوش؟ راه شوفي نوصل عامين هذه ولا شكون هو اللي كيصيفطهم ولا هذا؟ شي عامين ما غسلاتش شعرها. شوف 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 هذاك وهذاك، هذاك وهذاك وهذاك وهذاك. شوف هذاك بحال المسكه. راه هو شد. تا بغيت نحيدو ليها ما تخلينيش نحيدو ليها. هو شوف هذاك اللي شد البلاطو هو هذا. ما ندير ليها؟ هو هذاك هو ما ديت عليها. ما ديتيش عليها، ما بقاتش عندك الصحة. هذاك هو اللي صدع الوقت، هو اللي صدع الوقت. هذاك هو اللي بغى ياكل راسو، هو وهذاك. خاص حق. صافي خرجي خليهم، خرجي خليهم مع حنان باش ما نبقاوش نفرسوا. لا لا صافي حنا شاهدين عليهم. شوفي راه ما تيبانش باش غادي تشوفيه. راه غير بغيت انا غير تشوفوا باش غادي تشوفوا. هذاك الشيء هو هذاك هو هذاك هو هذاك هو هذاك. ما خلاش الناس ياكلوا، تنجيب لهم ويجيب لهم الاخرى ويحطوا لهم حدا الوجه. حاشا الا ما هكاك نتعماو. ها انت شتي شوف شي وحدين اللي ما تغداو. ها انتم شفتوا شوف ها الاخرى وتيجيبوا لهم ويقول لي هو كول هو دير هو كول هو دير. هو راه بزاف هادشي. راه عيينا حنا، راه عيينا بنتنا وبنتنا موم، راه بنتنا موم. اخوان اخوات نتمنى كلشي يبارطاجي هذا الفيديو، الله يجازيكم بخير. واللي كيعرف شي راقي هذا طلب، الله يرحم لكم الوالدين. اللي كيعرف شي راقي ما تقولوش لينا جيبوا السيدة، بغينا راقي يجي عندها لهاد الدار، لان هاد السيدة هادي في خطر دائم. هاد السيدة فايته الضربات بفاس لراسها. الله يعطيكم الستر. هو اللي ضربها ياك، هو اللي ضربها. هذاك هو اللي ضربناني. الله يعطيكم الستر. بغينا شي راقي. وبغينا مساعدة لهاد السيده، الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير، كلشي يبارطاجي هاد الفيديو. بغينا مساعدة لهاد السيده، راه ما لقاتش ما تاكل. ها هو اللي ضرب الباب. راه طرف د الخبز يابس ما كاينش عندها في الدار، ما لقاتش ما تاكل مسكينه. الله يجازيكم بخير، الله يجازيكم بخير، كلشي يبارطاجي هاد الفيديو. والله الا ولا هذاك ولا هذاك ولا والدي الا مساعد. ها هو اللي كيضربني، هو اللي كيقولوا قال لهم واحد النهار راكم شهادة ديال ربي، واش كنتي لا واش كانوا كاع هذوك العيال. لا حول ولا قوة إلا بالله.